السلام عليكم. اليوم غادي نبداو في الحل ديال الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا الدورة العادية 2019. غادي نبداو غنديرو الحل ديال لابارتي اللي عندها علاقة بلي موتور اسينكرون، يعني لابارتي اللي فيها لي كالكول و لابارتي اللي فيها لي ديماراج. غتبقى ليا معاكم لابارتي اللي فيها لا بروغراماسيون دي API، يعني لوطومات بروغرامابل اندستريال، حتى نزيدو شويه في الدرس ونرجعوا ليها باش نقدروا نحلوها، لان الدرس يلاه بديناه هذه حصه. اذا هذا الامتحان هذا غادي تلقاوه اون PDF باش تيليشارجيوه وتقراوه. انا كنصحكم انكم تبداو في الحل قبل ما تفرجوا في الفيديو، يعني تحبسوا الفيديو دابا تمشيو تبداو في الحل ديال لابارتي اللي غادي نديرو اليوم، ومن بعد ترجعوا للفيديو تكملوه وتقارنوا النتائج اللي خرجوا لكم مع النتائج اللي غادي تشوفوا دابا في الحل، وتصححوا الاخطاء ديالكم الا درتوهم بطبيعه الحال. الامتحان ولا بصفه عامه الامتحانات اللي كيتحطوا في الباك، هادشي ديجا شفناه في امتحان 2017 و 2018 اللي كنا خدمناهم في القسم. عندهم واحد الصيغه موحده، يعني نهار الامتحان غتنتظروا شي حاجه اللي كتشبه هادشي هذا. دونك كاين واحد النسق معين اللي محداه الوزاره اللي خص الامتحان يتحط بهذاك الشكل المحدد. اذا في الصباح كيكون عندكم، يعني في الفتره الصباحيه كيكون عندكم الالكتروتكنيك، الالكترونيك دو بويسونس، دونك حتى هي داخله فيها، و سميتو لوتوماتيزم، يعني لي زوتومات بروغرامابل. والامتحان كيتحط كما قلنا على شكل بروبليم، يعني واحد ان بروبليم اللي فيه واحد الوضعيه معينه اللي كتلقاها في الاندستري، يعني واحد لا ماشين كيدير لك لا ديسكريبسيون ديال الماشين كيفاش كتخدم، المراحل ديال الاشتغال ديالها ايتترا. وانت ملي كتقرا هذاك الشيء كتحاول تجاوب على هذوك لي ديفيرونت بارتي اللي كاينين في الامتحان. كتلقى كل بارتي كتهتم بواحد الجزء من لا ماشين، اللي هو لا ماشين كتلقاها كتجمع بزاف ديال الحوايج اللي هما عندهم علاقه بهذا الشيء اللي قلنا، اللي هو الالكتروتكنيك و لوطوماتيزم. دونك هنايا ما غاديش نضيعوا الوقت اننا نقراو دابا لا ديسكريبسيون ديال هاد لا ماشين هادي، نخليكم تقراوها. دونك باختصار هاد لا ماشين هادي شنو كدير باش نطولش عليكم في الفيديو. دونك هاد لا ماشين الدور ديالها هو انها كتجيب يعني كتصاوب واحد يعني كتجيب واحد سميتهم بحال الحجر، دي برودوي دو باز اللي هما كايوتو، يعني بحال الحجر، وكطحنهم. هذاك الحجر بحال كيتطحن، هذوك لي برودوي كيتطحنوا وكيتردوا على شكل غبره، وكاين ان ميلونجور ايتترا، وكيداروا في دي ساشي اللي هما الاستعمال ديالهم كيتستعملوا في الفلاحه، يعني في لاغريكولتور. دونك هذا باختصار الدور ديال هاد لا ماشين هادي. دونك لا ماشين غادي تشوفوا فيها واحد ان انصومبل داكسيونور، الموتور ام 1، الموتور ام ار، الموتور ام 2، ام 3، ام 4 ايتترا. وعندكم دي فيغان تما عاوتاني، فيغان في 1 و فيغان في 2. دونك هنايا ذكرنا دابا لي فيغان فيها باش نفتحوا واحد القوس. دونك بالنسبه لي فيغان غادي تلاحظوا بعض المرات في التمارين، وغادي نزيدو نلقاو هادشي في التمارين فاش نبداو نخدموا على الجراف سيت. كتلقى بعض المرات يقول لك ان فيغان ا دوبل افي، وبعض المرات يقول لك ان فيغان ا سامبل افي. شنو هو الفرق بيناتهم؟ دونك لو فيغان ا دوبل افي، دونك الفيغان ا دوبل افي عنده القدره يدير جوج ديال لي زاكسيون، لاكسيون ديال انه يخرج ولاكسيون ديال انه يدخل. يعني نتا فاش كتكون كتبروغرامي لا ماشين ديالك، هضرنا على ان الجراف سيت فاش كيتكون من دي زيتاب، كل ايتاب يقدروا يكونوا فيها اون اكسيون ولا ان انصومبل داكسيون، المهم واحد العدد ديال لي زاكسيون. و هادوك لي زاكسيون اللي كيهموني انا كيخصني نعرف شكون هما لي زاكسيون اللي كيقدر يدير لو سيستيم باش نبغي نبروغرامي نعرف. فاش كتسمع عندك ان فيغان ا دوبل افي كدير في الحساب ان عندك جوج لي زاكسيون. واحد الوقت غادي تبغي هذاك لو فيغان يخرج، دونك كتبروغرامي لاكسيون ديال سورتير. وواحد الوقت كتبغي يدخل، كتبروغرامي لاكسيون ديال غونطري.
اما لي فيغان ا سامبل افي هادوك عندهم الامكانيه يديروا اون سول اكسيون، هما تيدخلوا وتيخرجوا ولا بحال لي فيغان ا دوبل افي، ولكن هما كيديروا غير اون سول اكسيون اللي محسوبه عليك انت اللي تقدر تبروغراميها، هي لاكسيون ديال سورتير. لاكسيون ديال انه يدخل ما محسوباش، علاش؟ لانه كيدخل بفعل واحد الروسور، دونك لو فيغان تيخرج، انت الا بروغراميتي لو فيغان يخرج راه تيخرج، طالما انت عاطيه الامر يخرج راه تيبقى خارج. ملي كطفي هذيك لاكسيون ديال سورتير الروسور كيردو بوحدو لبلاصتو. يعني انت شنو بروغراميتي هنايا؟ بروغراميتي غير سورتير رونطري، ماشي انت اللي بروغراميتيها، انت غير فاش حبستي من انك تقول ليه الامر بانه يخرج رجع بوحدو لبلاصتو. لهذا لي فيغان ا سامبل افي دونك كيديروا اون سول اكسيون اللي هي سورتير. لي فيغان ا دوبل افي كنبروغراميو ليهم جوج لي زاكسيون، الا خرجتيه تقطع لاكسيون ديال انه يخرج تيبقى خارج حتى كتعطيه الامر بانه يدخل، هذا كيدخل. دونك هادي بين قوسين مازال غنرجعو ليها من بعد. اليوم غادي نهتمو دابا بلا بارتي الاولى اللي عندها علاقه بلي موتور اسينكرون. نبداو لا بارتي الاولى اللي عندها علاقه بلي كالكول. اذا لا بارتي الاولى كما قلنا لا بارتي ا étude du moteur asynchrone triphasé. donc A étude du moteur M1. الا قريتو ولا سميتو لينونسي اللي كاين في الاول لا ديسكريبسيون ديال لا ماشين غتلقاو في لا بارتي كيهضروا على لو موتور M1 comme étant un moteur asynchrone triphasé démarrage étoile triangle. وكاين غادي نوصلوا لهادشي من بعد. المهم نشوفوا دابا هاد لا بارتي هادي. donc caractéristique nominale du moteur asynchrone triphasé M1 du broyeur. donc la vitesse de rotation n السرعه باش كيدور هي 2760 tours par minute. la puissance utile يعني شحال كيعطيني ديال لا بويسونس اللي هي ميكانيك بطبيعه الحال 15 كيلو وات. الفاكتور دو بويسونس ديالو كوسينوس في 0.86. لي طونسيون اللي مكتوبين في لا بلاك سينياليتيك ها شنو هما 400 فولت 690 فولت، وبيان سور مكتوب وحدهم لا فريكونس ديال لاليمونطاسيون اللي بغينا ديالو هي 50 هرتز. لو نومبر دو بول عنده جوج ديال لي بول، وبالنسبه لو روندمون يعني المردود ديالو 86%. وقالوا لينا عاوتاني لو ريزو داليمونطاسيون يعني الشبكه اللي ديال الكهرباء اللي غنربطو مع هاد الموتور هذا، ها هي شنو فيها 230 سلاش 400 فولت حاصله 50 هرتز. اول حاجه اول سؤال دونك اون فونكسيونمون نومينال يعني اعتمادا على هاد المعطيات هادو. question 1 définir le couplage du moteur. دونك هنايا اشنو قلنا على الكوبلاج، كيفاش كنحددو لو كوبلاج. غادي نشوفو هنايا نحاولو نجاوبو على السؤال الاول بعداك. question 1 شنو هما لي دوني اللي عندي الريزو مكتوب عليه شحال قلنا 230 400 فولت. عطاوني جوج لي طونسيون في الريزو 230 وعطاوني 400 فولت. وبالنسبه للموتور هانتوما كتشوفوا لي طونسيون اللي عاطيني في لا بلاك سيناليتيك شنو هي 400 فولت و 690 فولت. اشنو بغينا حنا نعرفو؟ بغينا نعرفو لو كوبلاج، كيفاش نختاروا الكوبلاج. طريقه سهله. اشنو قلنا حنايا في القسم؟ قلنا الموتور لا طونسيون اللي كيتحمل يعني في لي زونغولمون اللي خصها تدخل ليه لداخل لي زونغولمون هي الصغيره، دونك هي 400 فولت ياك. دابا انا الريزو عطاوني فيه جوج لي طونسيون، واش هذا الريزو فيه 230 ولا فيه 400؟ شكون غناخد في الريزو الصغير ولا الكبير؟ دونك هنايا الجواب قلنا الريزو اللي عطاوك جوج لي طونسيون راه لا طونسيون الصغيره هي لا طونسيون ما بين الفاز والنوتر، ولا طونسيون الكبيره هي لا طونسيون اونتر فاز. انا الموتور اسينكرون باش كنخدمو بثلاثه د لي فاز
تريفازي، مكتهمنيش انا هاد لا طونسيون اونتر فاز اي نوتر. بالتالي لا طونسيون د الريزو اللي غنخدم بها هي 400 فولت. دونك الريزو لا طونسيون ديالو هي 400 فولت وكنقارنها معها. دونك كيفاش دايرين متساويين؟ كنشوف شكون هو الكوبلاج اللي قلنا كيحافظ على لا طونسيون د الريزو كيدخلها ليا لداخل، هو الكوبلاج تريونغل. دونك هذا هو الجواب. دونك طريقة بسيطة كنشوف أصغر وحدة في هادوك لي دو طونسيون في البلاك سيناليتيك كنقارنهم مع لا طونسيون د الريزو. إلا كانوا بحال بحال في هاد الحالة هادي راه كندير الكوبلاج تريونغل. كانت لا طونسيون ديال الريزو كتر من هاد لا طونسيون هادي، بطبيعة الحال كتر منها يعني تتساويها مضروبة في جذر مربع 3، في هاد الحالة كنديرو الكوبلاج إطوال. هنا إلا بغيتو تقولو لو بياج اللي كاين هنايا هو عطاكم زادوكم هاد لا طونسيون من الفاز نوتر اللي ما كتهمنيش. دونك كتهمني هي لا طونسيون اونتر فاز. دونك بخلاصة إلا عطاكم الريزو فيه جوج لي طونسيون، سيرو شوفو لا طونسيون الكبيرة هي اللي كتهمكم إلا بغيتو تخدمو ان موتور اسينكرون. ندوزو للسؤال الثاني. السؤال الثاني قال لنا calculer la vitesse de synchronisme NS en tours par minute. نحسبوها. question 2. دونك شناهي الصيغة ديال la vitesse de synchronisme NS هي شناهي؟ هي 60 مضروبة في الفريكونس على le nombre de paires de pôles. الفريكونس شحال فيها؟ فيها 50 هرتز ها هي. وشحال هو le nombre de paires de pôles؟ دونك هما شحال عطاوني le nombre de pôles. أنا بغيت le nombre de paires de pôles. دونك le nombre de paires de pôles دائما هو le nombre de pôles مقسوم على جوج. دونك هنايا جوج على جوج هي واحد. بالتالي هنا غادي يدخل ليا 3000 tours par minute. السؤال الثالث calculer la puissance électrique PA absorbée par le moteur. إلا بغينا نحسبو la puissance absorbée عندي بزاف ديال الطرق باش نحسبها، ولكن هنايا كنلاحظ انهم عطاوني في المعطيات عطاوني لا بويسونس اوتيل وعطاوني لو روندمون. دونك كاينه علاقه بين لا بويسونس اوتيل و لو روندمون و لا بويسونس ابسوربي. شناهي هاد العلاقه؟ هي ان لو روندمون دو الموتور كنعرفوه هو انه هي لا بويسونس اوتيل اللي كيعطيني الموتور مقسوم على لا بويسونس ابسوربي اللي كيستهلك. وبالتالي الا بغينا نعرفو لا بويسونس absorbée ما عليا الا ندير هاد العمليه الحسابيه بسيطه. دونك هي لا بويسونس اوتيل مقسومه على الغوندمون. دونك هي شحال هي لا بويسونس اوتيل؟ هي 15 كيلو واط ولا 15000 واط مقسومه على الغوندمون اللي هو 86%، اللي هي دائما قلنا كنقسمو على 100.86. الا درتو الحساب غادي تخرج لكم 17441.86 واط. دونك هنايا كاين اللي كيسولني واش نديرو الفاصله ولا ما نديروهاش. دونك هنايا على حسب، غير هو الا اختاريتي انك دير واحد العدد الارقام مور الفاصله حافظ على نفس العدد الارقام مور الفاصله الامتحان كامل بحالاش. دونك هنايا بالنسبه لحاله لا بويسونس نشوفوا لا بويسونس شحال كبيره 17441. الا حسبتي هاد الفاصله زدتيها ما غاديش تاثر على النتيجه لان واحد واط اصلا صغير مقارنه مع هادشي كامل، يعني ماشي مشكل. نقدر نعطي النتيجه هي هادي 17441 ونحبس واط، ونقدر نعطيها هكا 17441.8 او 0.86 اللي بغيتو. غير هو دابا انا مثلا اختاريت نعطيها بجوج ارقام مور الفاصله، اي حاجه تخرج ليا من بعد غنبقى نعطيها بجوج ارقام مور الفاصله. يعني باش تكون يعني الواحد اللي تيقرا الامتحان ديالي كيلاحظ انه كاين واحد الانسجام في دوك النتائج اللي كنعطي. باش نجيش وكنعطي النتائج هكا عشوائيا، مره نعطي الفاصله مره ما نعطيهاش. دونك هذه هي الطريقه اللي مزيانه في الجواب، هو انك الا اختاريتي واحد العدد الارقام مور الفاصله كتحافظ عليه. عندي السؤال اللي من بعد منه السؤال الرابع calculer les pertes totales. اشنو هما les pertes totales؟ هو المجموع ديال كاع لي بيرت. واخ كيفاش
كنحسبوا حنا لي بيرت في لو بيلون دو بويسونس. دونك لو بيلون دو بويسونس كنديرو لا بويسونس ابسوربي، داكشي اللي عطينا للموتور، ديك السيرك ليا الموتور، كيساوي لا بويسونس اوتيل، داكشي اللي عطاني الموتور ياك، زائد هداك الشيء اللي ضاع في الموتور اللي هما لي بيرت. شنو هما لي بيرت فير و لي بيرت جول ستاتوريك ياك، لي بيرت جول روتوريك و لي بيرت ميكانيك. دونك هاد لي بيرت كاملين هما جمعوهم وسماهم لكم لي بيرت توتال. دونك غادي نحط البيلون دو بويسونس ديالي ونجمع كاع لي بويسونس لي بيرت نسميهم لي بيرت. دونك لا بويسونس ابسوربي كتساوي لا بويسونس اوتيل زائد هداك الشيء اللي ضاع اللي هما لي بيرت توتال. دونك اش كيساويو لي بيرت توتال هما لا بويسونس ابسوربي ناقص bien sûr la puissance utile. نحسبو هادشي. دونك لا بويسونس ابسوربي هي حسبناها عاد دابا 17441.86 و لا بويسونس اوتيل هي 15000 اولا 15 كيلو واط. اذا النتيجه هي شنو هي 2441.86 واط. فوالا، لاحظوا انني كنخلي نفس العدد الارقام كما قلت لكم مور الفاصله. السؤال اللي من بعد السؤال الخامس: calculer l'intensité du courant nominal IL dans la ligne. En déduire le courant nominal J dans un enroulement du moteur. Donc نحسبوا التيار اللي كيدخل للموتور ياك، ملي غادي نحسبوه اللي هو IL غادي نستنتجو منه تيار J اللي كاين وسط لونغولمون لداخل في الموتور. يعني هنايا غادي نحضروا الكوبلاج اللي لقينا في السؤال الاول. نبداو بالكورون نومينال اي ال. دونك الكورون نومينال سؤال كيسيون 5 كورون نومينال ملي غنجيبوه من لا بويسونس ابسوربي. شنو كنعرف على لا بويسونس ابسوربي؟ شنو هي؟ تساوي يضرب بها 3 توتور ياك اللي جاي من الريزو في هاد التيار اللي جاي من الريزو اللي هو اي ال في كوسينوس في. اذا اش كيساوي اي ال هو لا بويسونس ابسوربي مقسومة على مربع 3 U كوسينوس في. نديرو الحساب ديالنا. دونك هي 17441.86 مقسومة على مربع 3. شحال هي لا طونسيون دو الريزو؟ قلنا قبيلة هي 400 في 0.86 اللي هو كوسينوس في. و درتو الحساب غادي تلقاو 29.27 أمبير. تلاحظوا مرة أخرى أنني درت جوج أرقام مورا الفاصلة، يعني كنحافظ دائما في الأجوبة ديالي على واحد التناسق في الأجوبة. قالك دابا استنتجو التيار جي اللي كيكون لداخل في لي زونغولمون. اشنا هو الكوبلاج اللي عندي؟ دونك الكوبلاج اللي عندنا هو تريونغل. اشنو كيدير الكوبلاج تريونغل؟ الكوبلاج تريونغل كيحافظ على التوتر اللي على برا تيدخلو لداخل، ولكن التيار كيصغرو. التيار اللي برا كيتقسم على جذر مربع 3 وكنلقى التيار اللي لداخل. دونك لو كورون جي شنو غادي يكون؟ هو الكورون اللي جاي على برا اللي هو اي ال مقسوم على جذر مربع 3. دونك هي 29.27 مقسومة على جذر مربع 3 غادي تعطيكم 16 تقريبا 90 أمبير. ندوز للسؤال اللي من بعد. السؤال اللي من بعد شنو تيقول؟ question 6. قبل من la question 6, donc le constructeur annonce qu'en mode de démarrage direct, ce moteur appelle un courant ID de démarrage égal à 8 fois son courant IN nominal. يعني في الديماراج الموتور كيسلك واحد، الا بغينا نديماريو هو ديماراج ديريكت بيان سور كيجر ليا واحد التيار اللي هو مرتفع. بشحال مرتفع؟ كيساوي 8 اضعاف التيار اللي كيكون كيخدم به يعني فاش يشتغل بشكل عادي، يعني خلال هاد الفتره ديال الديماراج كيجر هاد التيار هذا. question 6. calculer alors la tension ou l'intensité du courant ILD dans la ligne et lors du démarrage, en déduire le courant nominal JD dans un enroulement du moteur pendant le démarrage. السؤال اللي هو بسيط
هما اصلا جاوبوا عليه. كيسيون 6 قال لك راه في الديماراج الموتور كيجر واحد التيار اللي هو 8 الاضعاف التيار اللي كيجر نورمالمون. دونك لو كورون اي ال دي بوندون الديماراج يكون كيساوي هو 8 الاضعاف لو كورون اللي لقينا قبيله. 8 مضروبه في اي ال. اشنا هي اي ال لقيناها هي 29. هي 29.27. شحال غادي تعطيكم؟ تعطيكم 234.16 أمبير. بالنسبة للكورون جي بغيتو تضربو هذا في 8 بغيتو تلقاوه بالكوبلان. دونك هنايا جي دي دونك بوندون الديماراج هو هاد اي ال دي على جذر 3. بغيتو هذا تقسمو على جذر 3 ولا بغيتو داك اللي لقينا قبيله ضربوه في 8 بحال بحال. دونك هي هاد 234.16 مقسومة على جذر مربع 3 شحال غادي تعطينا؟ دونك إلا حسبتوها غادي تلقاو 135.19 أمبير. دونك حنا دابا جاوبنا على لابارتي الأولى اللي فيها سي ديال لي كيسيون. غندوزو دابا الجواب على لابارتي الثانية اللي هي ليتود دو démarrage du moteur asynchrone. Pour remédier aux appels de courant pendant le démarrage, on a adopté le mode de démarrage étoile triangle. Donc قال لك سيدي بسبب هاد التيار اللي كيجر اللي هو مرتفع في الديماراج مبقيناش بغينا نديماريوه اون ديماراج ديريكت وغادي نبداو نديماريوه اون ديماراج étoile triangle. Question 7. Complétez alors le schéma du circuit de puissance. Question 8. Complétez le circuit de commande du moteur M1. Donc هنا بالنسبة لهاد الدو كيسيون غادي نمشيو دابا نشوفو لي فوي دو ريبونس اللي هما عاطينهم مع الامتحان بادين ليكم هما الامتحان سميتو السيركوي ديال البويسونس مرسوم ولكن ما كاملش، وعاوتاني نفس الشيء بالنسبه للسيركوي دو كوموند مرسوم ولكن ما كاملش، ومطلوب منكم نتوما انكم تكملوه. فوالا غادي نشوفو دابا لا فوي دو ريبونس ونكملو هادوك لي دو شيما اللي ما كاملينش. اذا هذه هي لابارتي اللي فيها الدوكيومون دو ريبونس اللي مطلوب منكم انكم تعمروهم بالاجوبه. هو لو سيركوي ديال البويسونس. كيسيون 7 ما كاملش. شنو عطيني؟ شنو راسمين ليا هنا؟ راسمين ليا لو موتور ها هو ياك موتور 50 تريفازي. راسمين ليا الرولي تيرميك. راسمين ليا كونتاكتور كا ام 1 سماوه كونتاكتور دو لين. كونتاكتور دو لين هنايا يعني ان هاد الكونتاكتور علاش مسؤول على انه يطفي ويشعل. فوالا بحال الشكل ديال الديماراج ديريكت. الا تسد الكونتاكتور كيخدم الموتور طفى الكونتاكتور يطفى الموتور. ديجونكتور مانيوتو تيرميك هنايا دونك تا هو بور لا بروتيكسيون. هنايا عندي ان سيكسيونور دونك باش يقطع على الريزو يقطع على هادشي اللي جاي من بعد منو. نكملو بالشيما نبداو بهداكشي اللي هو بسيط. وشنو عندي عاوتاني؟ عندي كونتاكتور اللي كيدير ليا الكوبلاج تريونغل سمو هو كا ام 2 والكونتاكتور اللي كيدير ليا الكوبلاج ايطوال هو كا ام 3. نبداو بداكشي اللي هو بديهي اللي محتاج لا تفكير لا والو. هو الريزو ديالي ياك نربط الخيوط ديال الضو اللي جايين. دونك هنايا من السيكسيونور نمشي للديجونكتور. دونك هنا وعاوتاني من الديجونكتور غندخل للكونتاكتور ها هو. من هاد الكونتاكتور غادي نمشيو للرولي ها هو. ومن الرولي غادي ندخل للستاتور ديال الموتور من هنايا. فوالا دابا شنو درت؟ دابا درت بحال الشكل ديال ديماراج ديريكت. فوالا شنو اللي باقي ليا خصني ندير؟ باقي ليا خصني ندير لي دو كونتاكتور اللي غيديروا ليا لي كوبلاج اللي هو غادي يخدم. الاول هو الكونتاكتور ديال الايطوال اللي غادي ليا الكوبلاج ايطوال، والثاني اللي غادي ليا كوبلاج تريونغل. قبل ما نربط هادو غادي نشوفو بهداك الكوبلاج ايطوال تريونغل كيفاش دايرين نذكرو بهم.
نديرو واحد التذكير دغيا بالزربة باش لأن ما بغيتكمش كان تبقاو تحفظوا هاد لي شيما هادو، لكن من الأحسن أنكم تفهموهم تعرفوا تخرجوهم من راسكم. كيفاش كنديرو الكوبلاج إيطوال؟ افترضوا هادي لا بلاك افون د الموتور ندوز لي بورن، كيفاش كنديرو الكوبلاج إيطوال؟ دونك الكوبلاج إيطوال كنجيب هاد 3 ديال لي بورن هادو أولا هادو اللي بغيتو وحدين فيهم وكنربطهم يعني مع بعضياتهم، دونك على هاد الشكل هذا، وكنستعمل لي بورن الأخرين من أجل لاليمونطاسيون. دونك هذا هو الكوبلاج إيطوال. الكوبلاج تريانغل كيفاش كندير ليه؟ دائما كنستعمل واحد الجهة لاليمونطاسيون ياك، بالنسبة للكوبلاج تريانغل راني كنلصق كل بورن مع لا بورن اللي مقابلة معاه هاكا. عقلوا على هادشي، هذا هو باش غادي نخدم هاد الشيما ديالي. كوبلاج إيطوال كنلصقهم هاكا أفقيا، والكوبلاج تريانغل كنلصق كل عموديا كل وحدة مع اللي مقابلة معاها صافي. ودابا هادشي هذا غادي نديروه. ها الكونتاكتور ديال الإيطوال كيفاش داير الإيطوال ولا كنلصقوهم أفقيا. دونك بغينا هاد لي بورن هادو بثلاثة يلصقوا هكا بشكل أفقي، دونك بدل ما غادي نلصقهم هنا غادي نلصقهم في الكونتاكتور هنايا من هاد الجهة، ها هما ياك، ونجيب الكونتاكتور ديالي ونلصقو هنا مع كل وحدة مع فاز. هادي مثلا نلصقها هنايا، الأخرى نلصقها هنا، وهادي نديرها هنايا. دونك شنو غادي يوقع دابا؟ ملي غادي يتسد هاد الكونتاكتور ياك، ملي غيتسد بحال واش ديتي هاد الكوبلاج هذا إيطوال وحولتيه هنايا. دونك الفونكسيونمون، لأن هاد الفونكسيونمون غادي نستغلوه باش نجاوبو على سميتو السيركوي دو كوموند. دونك في المرحلة الأولى شكون هو اللي كيخدمو هنايا؟ كيخدم كام واحد لأنه كونتاكتور دو لين كيدوز ليا توتر الموتور، وتيخدم معاه كام 3. كام جوج تيكون طافي في هاد الحالة، كيخدم الموتور كوبلاج إيطوال. تدوز واحد المدة دائما كام واحد تيبقى شاعل لأنه هو اللي تيدوز لا طونسيون الموتور واللي نخدمو. وكش ندير؟ غادي نطفي هاد الكونتاكتور هذا كام 3. فاش غادي نحلو غنطفيه، غادي تحيد هاد الكوبلاج هذا ها هو نطفيه، وغادي نشعل في بلاصتو كام 2 اللي هو داروه التريونغل صافي. كيفاش قلنا نديرو التريونغل؟ قلنا كنديروهم عمودي كل وحده كنلصقها مع اللي مقابل معاها. هادي نلصقها مع هاد البورن مع هادي مع هادي مع هادي، هادشي غنديروه باستعمال الكونتاكتور. وغادي نجي وغادي نلصق مثلا هاد الاولى هنايا، نبعد شويه هنا باش نبقى ليا البلاصه. الاولى هنا مع اللي مقابله معاها ها هي، الثانيه مع الثانيه، ناخر ليا باش نعاود، والثالثه مع الثالثه. كيما شفتو هنايا كان خرج ليا الخط عوج في الاول ومسحتو بالقومه وعاود صلحتو. لهذا تنصحكم انه بحال هكا بحال هاد لي شيما في الامتحان رسموهم بعدا في الاول بالقلم ياك، حتى تاكدوا منهم، وديك الساعه عاودوا عليهم بالستيلو الا بغيتو، لان من الاحسن في النهايه يكون الامتحان مجاوب بالستيلو ما يكونش مجاوب بالقلم. ولكن في الاول ديروها بالقلم، لان الا غلطتي يقدر
يكون واش الأوراق كافيين، نقدر ما تعرفش ظروف الامتحان كيفاش غادي تكون، في الغالب تيكونوا هاد الأوراق هادو محسوبين كل واحد تياخد ورقة وحدة، يعني ميمكنلكش إلا غلطتي كضرب ولا كتصلح في الورقة ميمكنلهمش يعطيوك ورقة تانية، في الغالب متأكدش، ولكن من الأحسن تفاديا هاد المشاكل بحال هاد لي شيما هادو صاوبهم في الأول بالقلم، باش إلا غلطتي تقدر تمسح، ومن بعد ممكن تعاود بالستيلو. كننصحكم أنكم تعاودوا بالستيلو من بعد، لأن الامتحان من الأحسن يكون مجاوب بالستيلو ميكونش مجاوب بالقلم. أسباب علاش، أن القلم يقدر يمحي أي واحد، يقدر يتمحى بوحدو إلا بقى واحد المدة، من الأحسن يكون مجاوب بالستيلو. المهم هذا هو لو سيركوي دو بويسونس. دونك عندي هنايا كونتاكتور دو لين اللي هو كام ان، فاش كيتسد في المرحلة الأولى كيتسد هو مع كام 3، تيخدم الموتور بالكوبلاج ايطوال، ومن بعد كنبقى دائما نخدم كام ان، كنحل الايطوال وكنسد تريونغل. بالنسبة لهاد لي دو كونتاكتور ايطوال تريونغل كندير هادو سامبول بيناتهم اللي هو خط متقطع وسط المثلث. علاش؟ كنقصد به انهم ما عمرهم ما يشعلوا في نفس الوقت، لانه الا مشاو يشعلوا في نفس الوقت، تخيلوا هذا مسدود وهذا مسدود، بحال جيت هاد السلك هذا وحطيتو على هاد لي فاز لقيتهم، دونك فاش كتلاقي لي فاز عندك ان كور سيركوي. دونك هادو فاش غادي نبغي نصاوب لو سيركوي دو كوموند غادي نرد البال باش انهم ما عمرهم تكون عندهم الامكانيه انهم يتسدوا في نفس الوقت. باش كنديروا هاد القضيه هادي كنستعملوا لي كونتاكت اوكسيليير. واخا دونك غادي نبداو دابا نجاوبوا على السؤال على السيركوي ديال الكوموند. دونك هنا بالنسبه للسيركوي دو كوموند، هاد الرمز هذا ديال ان ترانسفورماتور، يعني ان خداو مثلا من الريزو داروا ان ترانسفورماتور باش يعطيو هنايا ان سيركوي لي هو مونوفازي، وعندي هنايا لاغي وعندي المارش ياك، وعندي لي ديفيرون كونتاكتور اللي عندنا. دونك عندي كام 1 عندي كام 2 اتسيتيرا. نبداو نجاوبو دابا على لو سيركوي ديال الكوموند ونحاولو نحترمو هاد الفونكسيونمون. اول حاجه نبدا نربط بالحوايج اللي هما كنعرف فيهم. دونك هنا شنو عندي هنايا هاد لو سامبول هذا ديال الترانسفورماتور. دونك كياخدو من التريفاز هنايا يديرو ان ترانسفورماتور، كيجرو هنايا النوتر بوحدو والفاز بوحدو، لان السيركوي دو كوموند ان سيركوي اللي هو مونوفازي ياك. دونك نبدا اول حاجه عندي هاد الجهه مثلا نفترض راكبه مع النوتر، الجهه الاخرى غادي تكون راكبه مع هاد الخيط الاخر ديال الفاز ياك. ها هو هذا السيكسيونور. ومن بعد عندي هنايا هاد لو ديجونكتور مانيوتو تيرميك اللي كيلعب الدور بحال ديال الرولي تيرميك، عندو une protection magnétique ou thermique en même temps. كان شي مشكل راه يقطع على لو غيست. عندي لاغي، ها هو الاول دايرين في الاول باش نوريك عليه يقطع على كاع هادشي اللي يجي من بعد. عندي المارش، ها هو. ودابا غادي نبدا نشوف شنو عندي هنايا. عندي 3 كونتاكتور اللي بغيت. شكون هو الاول اللي بغينا يشعل فاش نوركو على المارش؟ كام 1 وكام 3. نحاول ندوز ليهم انايا انطلاقا من المارش. شنو كاين في الطريق ديال كام 1 بعداك ديال كام 3؟ كام 3 كتلقاو في الطريق ديالو عندكم طومبوريزاتور اللي راكب على كام 1 مسدود، وكتلقاو لوكسيليير فيرمي اللي راكب على كام 2. في الطريق ديال كام 2 شنو كتلقاو المحلول ديال كام 3 والمسدود ديال كام 3 ديال لوكسيليير، وكتلقاو طومبوريزاتور اللي مسدود اللي راكب على كام 1 هاد المره المحلول ديالو. انا داكشي اللي غنحتاج ليه هو اللي غادي نركب، اللي ما غنحتاج ليهش ما غاديش نركبو. علاش؟ قلنا هنايا تنورك على المارش كيشعل كام 1 ياك. دونك من المارش غادي نجي على المارش ياك، نجر منه هنا واحد الخيط ونديه كام 1 فوالا. المارش ان بوطون بوسوار غادي نحيد يدي كيرجع لبلاصتو. دونك كنحتاج المانتيان قلنا كناخدوه من واحد الكونتاكتور اللي ما كيطفاش طيرات الاشتغال، وإلا ما كانش كنزيدوه من عندنا دونك شي خصوش يطفى. دونك هنايا كام 1 كيبقى خدام في المراحل جوج. دونك كنخدم ديال كام 1 هو داير ليا هنايا
غادي نديرو اون باراليل مع المارش. فوالا، ودابا غادي نشوف كنخدم الاخرين. شكون هو اللي كيشعل الاول مع كام في المرحله الاولى؟ هو كام 3. دونك من المارش غادي ندي الكام 3. كاينه شي حاجه هنايا في الطريق اللي غتمنعو انه يشعل، دونك عندي كلهم مسدودين. دونك انا فاش غنورك على المارش راه غادي يخدم ليا كام مع كام 3. كام غادي يبقى يحسب ديك المده اللي غنعمرو عليها على هاد الكونتاكت طومبوريزي. هذا غير من اجل لا بروتيكسيون، قلنا باش كنبروتيجيو هاد الجوج عمرهم يشعلوا في نفس الوقت. كنركب على واحد اوكسيلير ولا تاني اوكسيلير. الاوكسيلير فيرمي ديال كام 2 كنديرو اون سيري مع كام 3، والعكس عاوتاني الاوكسيلير اللي راكب على كام 3 كندير الفيرمي ديالو اون سيري مع كام 2، باش الا كان مثلا خدام كام 2 ما عمر كام 3 يشعل، ولا كان خدام كام 3 كيتحل هذا ما عمر كام 2 يشعل. دونك هادشي دابا واضح. بالنسبه لهنايا اشنو حاطين ليا؟ حاطين ليا الاوفر ديال كام 3، حاطين ليا الاوفر ديال الطومبوريزاتور اللي راكب على كام 1، وحاطين ليا هذا كما قلنا الدور ديالو لا بروتيكسيون. انا كيفاش بغيتهم يخدموا؟ بغيت اون فوا يشعل كام 3 و كام 1. كام 1 غادي يبدا يحسب على هاد الجوج ديال لي كونتاكت طومبوريزي. ملي تسالى المده اللي عمرتو عليها غادي يفتح هذا اللي اون سيري مع كام 3، غيطفي ليا المرحله ديال الاطوال ويسد هذا اللي غيخدم ليا المرحله ديال التريونغل اللي هو كام 2. دونك هذا غادي يكون راكب مع كام 2 هنايا من هاد الجهه. ايوا دابا ملي غنجرو هنايا، واش نجرو من هنا كتلاحظوا انهم داروا لكم قبل منه كام 3 مفتوح. هذا بياج فخ. هاد كام 3 مفتوح ما غاديش نستعملوه هنايا. كيفاش غادي ندير؟ افترضوا جيتي وركبتي هنا مع كام 3 مفتوح، شنو غادي يوقع؟ في المرحله الاولى كتورك غادي يخدم لك 3 و 1 حتى هذا غيتسد. دونك هو خدام 3 مع 1 وهادو كيحسبوا. اون فوا كتسالى المده اللي عليهم بجوج، اش غيدير هاد المفتوح؟ فاش غادي يطفى كام 3 غيرجع يتحل تاني. واخا يتسد هذا ما يمكن الطريق اللي جاي منها التيار محلوله، بالتالي يمكن ليه يخدم. دونك ما خاصنيش نربطو مع هذا، دونك غنجيبو هنا من هنايا. فوالا، وهذا راه ما نستعملوش، ما عنديش فائده في انني نستعملو دابا. هاد الاوفر ديال كام 3 ما عنده حتى شي دور دابا هنايا، ما غاديش نربطو. ما بلياش الدور ديالو هنا في هاد السيركوي، دونك ما نستعملوش. دونك فوالا هو واحد الحل. نشوفو كيفاش تيشتغل. كنورك على المارش ياك، كيدوز التيار لمن الكام 1 والكام 3 ها هما الفونكسيونمون خدمو بجوج. كام 2 ما غاديش يخدم لان هذا كيكون مفتوح في الاول. مع كيخدم كام 1 هو تيدير المانتيان، الدور ديالو المانتيان كيديرو او ميم طون كيبدا يحسب على هاد لي دو طومبوريزاتور. كتسالى المده اللي ماشي هذا راه لو ميم طومبوريزاتور، غير عندك هنا الاوفر ديالو هنا الاوفر ديالو هنا الفيرمي ديالو لو ميم راكب على كام 1. ملي كتسالى ديك المده كيتحل هذا اللي اون سيري مع كام 3 كيطفي كام 3 ياك، وكيتسد هذا اللي اون سيري مع كام 2 كيخدم ليا كام 2. انا دابا كملت لاني الفونكسيونمون ديالي. فوالا، هذا هو الحل ديال لي دو بارتي. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا، واللي عنده شي تساؤل ممكن يطرح السؤال وكسا نحاولوا نجاوبوا عليه. ومازال ان شاء الله غادي نكملوا فيديوهات اخرين طالما دابا يعني الدراسه حابسه. نديروا فيديوهات اخرين اللي غادي نكملوا فيهم الدرس اللي كنا بدينا ديال الاوتومات، وغادي نشوفوا الا كاين تمارين اخرى نحاولوا نحلوها نجاوبوا عليها.